لا نفترق، احساسنا بيقول اننا لو شفنا بعض هنتفق، لو اتقابلنا مرة واحدة استحالة هنفترق، احساسنا بيقول اننا لو شفنا بعض هنتفق، ده احنا لسه ما اتقابلناش واتقابلنا، امال بقى هيحصل ايه لو اتقابلنا، ده احنا لسه ما اتقابلناش واتقابلنا، امال بقى هيحصل ايه لو اتقابلنا، لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها، مش عشان ما يختلفش ولا خالف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف، لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها، مش عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف. وبنفكر سوا نفس الحاجة في نفس الوقت، كل واحد عارف فين التاني بيعمل ايه دلوقتي، أيوة بنفكر سوا في نفس الحاجة في نفس الوقت، كل واحد عارف فين التاني بيعمل ايه دلوقتي، احساسنا بيشوفوا الكلام مكان جمعنا، حتى السكتة ليها الشوق ليها معنى، لو حد فينا حب حاجة التاني عمره ما حبها، لو سألنا التاني تاني هنلاقيه بيحبها، مش عشان ما يختلفش ولا خان، لا عشان بيحبها وما كانش عارف، لو حد فينا حب حاجة عشان ما يختلفش ولا خايف، لا عشان بيحبها وما كانش عارف.